عليكم أفضل رسولي نبي طه مبارك أفضل رسولي نبي طه مبارك مجتبى مرتلى يا حبيب يا مبارك مجتبى مرتلى يا حبيب يا مبارك ربي صلي على نبي طه مبارك ربي صلي على نبي طه مبارك طوال ساعة بدر أنا بالله ربي الأول قرب سبي أجاب لله بيوم مولدي هاتي السماء إن ذات الله أرسل فيها كذا أرسل فيها أفضل رسولي نبي طه مبارك أفضل رسولي نبي طه مبارك مجتبى مرتلى يا حبيب يا مبارك مجتبى مرتلى يا حبيب يا مبارك ربي صلي على نبي طه مبارك ربي صلي على نبي طه مبارك. السلام عليكم.